وينكم؟ هاي اليوم يا تلامذة الدرس متاعنا بالحرف القاء. يطلع التلميذ ذا يهز صبعه، تقول له تفضل عندك جواب؟ قال لها قحبة. قالت له اوه نعم الله عليك ما تحشمش كذا وكذا، كل formalités هذوكم ما نجيب مدير وكذا وتجيب بوكم وكذا. طلع بالسماعة كل شيء. قالت باهي سكت فمك وقعد غادي ونقل تالي وكذا، فهمت؟ كملوش نعاود الحرف بالحرف القاء وكذا، فهمت؟ الاخرين بايم الكل، هو زب باقي يحب يتكلم. قالت له، قال له والله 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 والله، فهمت؟ ما نسافاش. قالت له تفضل هاي سي معز ولا شو اسمه. قال لها قزم. برافو صحيت، يعطيك الصحة vraiment يعطيك الصحة، أما الزبو طويل. أوه اخرج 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 اخرج. قال هذيك بالنسبة لي أنا قد ما نحاول قد ما نحاول، حد من اللي صغير بابا يعرفني الله يرحمه كل شيء، والله حد ما يجي عايش ولدي ولا كذا يجي دفاع، فهمت؟ عس على فمك وكذا، c'est tout، c'est une nature قعدت هكا، ما تنجموش تحكموا عليها معناتها بالاعدام ولا معناتها asocial هذايا، معناتها هكاك طريقة تعبير. ما عنديش les mots بالعربية الفصحى، ما نلقاهمش. ما فما كل اللي يبيعوا الدين وكل شيء صح عليهم قويين زاد في كل الحكايات الاخرين، فهمت؟ يعرفوا كيفاش، فهمت، يبعثوك الصورة، يعرفوا كيفاش ينيكوا لك مخك. هذا ما فهمت ما نجمش، وكلك السياسيين هذا ما نجمش، فهمت؟ انا امنيتي نولي برجولية جيت، كان امنيتي نولي شي وزير نتاع البيئة وكل شيء، خليني نقطع زب ورم البلاستيك من تونس وال sachets وزبني كما سكرهم معامل، فهمت؟ خدامة نحطهم في بلايص اخرين، ما نردوا بوليس ما يهمنيش، نحطوا عسكر حريقة، نشوف الديوان، نشوف له بلاصة اخرى، فهمت؟ وهذيك هي امنيتي، نولي بالبيئة وكل التجار كل les pieds dans l'eau نتاع الزبي نقلعهم بالتراكسوات، نعمل balade زبوره ولا مسوسه اللي توصل حتى لسيدي بوسعيد، فهمت؟ شنو الزبي الدور ما تراش البحر الزبي. تقول لي المرأة vous strand vous strand، قلت لها vous strand، الدنيا مسكرة مسكرة مسكرة، نخلطش الهوارية هكا نشوف هنا غادي يجي بحر، ما عادش تراش البحر، ما تنجمش تحوش شيء تناكت. ذيك نجيب تراكس ونبدا بالبلاد بالبلاد، نظف نظف. وقتها خذيتها رقص في عهد بورقيبة كان ولد اخرج نايك، عهد زين امشي نايك، عهد الغنوشي امشي نايك، عهد مرزوق امشي نايك، ما فماش الزب pieds dans l'eau زبي balade نهج، فهمت؟ ورا الكياس بعد تبني من الغاتي، وخر تلي وخر وخر ابعد البحر مش ملكك، ça va pas non زبي ابعد نيك allez من الموضوع الموضوع نيك. Bon c'est jeudi، salut. هكاك طريقة تعبير، ما عنديش les mots بالعربية الفصحى، ما نلقاهمش. ما فما كل اللي يبيعوا الدين وكل شيء صح عليهم قويين زاد في كل الحكايات الاخرين، فهمت؟ يعرفوا كيفاش، فهمت، يبعثوك الصورة، يعرفوا كيفاش ينيكوا لك مخك. هذا ما فهمت ما نجمش، وكلك السياسيين هذا ما نجمش، فهمت؟ انا امنيتي نولي برجولية جيت، كان امنيتي نولي شي وزير نتاع البيئة وكل شيء، خليني نقطع زب ورم. وينكم؟ هاي اليوم يا تلامذة الدرس متاعنا بالحرف القاء. يطلع التلميذ ذا يهز صبعه، تقول له تفضل عندك جواب؟ قال لها قحبة. قالت له اوه نعم الله عليك ما تحشمش كذا وكذا، كل formalités هذوكم ما نجيب مدير وكذا وتجيب بوكم وكذا. طلع بالسماعة كل شيء. قالت له باهي سكت فمك اوه اخرج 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 اخرج. قال هذيك بالنسبة لي أنا قد ما نحاول قد ما نحاول، حد من اللي صغير بابا يعرفني الله يرحمه كل شيء، والله حد ما يجي عايش ولدي ولا كذا يجي دفاع، فهمت؟ عس على فمك وكذا، c'est tout، c'est une nature قعدت هكا، ما تنجموش تحكموا عليها معناتها بالاعدام ولا معناتها asocial هذايا، معناتها البلاستيك من تونس وال sachets زبني كما سكرهم معامل، فهمت؟ خدامة نحطهم في بلايص اخرين، ما نردوا بوليس ما يهمنيش، نحطوا عسكر حريقة، نشوف الديوان، نشوف له بلاصة اخرى، فهمت؟ وهذيك هي امنيتي، نولي بالبيئة وكل التجار كل les pieds dans l'eau نتاع الزبي نقلعهم بالتراكسوات، نعمل balade زبورة ولا مسوسة اللي توصل حتى لسيدي بوسعيد. فهمت؟ قد غادي ونقل تالي وكذا، فهمت؟ كملوش نعاود الحرف بالحرف القاها وكذا، فهمت؟ الاخرين بايم الكل، هو زب باقي يحب يتكلم. قالت له، قال له والله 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 والله، فهمت؟ ما نسافاش. قالت له تفضل هاي سي معز ولا شو اسمه. قال لها قزم، برافو، صحيت، يعطيك الصحة، vraiment يعطيك الصحة، أما الزبو طويل.